سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيدنا أحمد صلى الله عليه وسلم، سيدنا حميد صلى الله عليه وسلم، سيدنا محمود صلى الله عليه وسلم، سيدنا أحيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا وحيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا مرحيم صلى الله عليه وسلم، سيدنا حاشر صلى الله عليه وسلم، سيدنا عقيب صلى الله عليه وسلم، سيدنا طه صلى الله عليه وسلم، سيدنا ياسين صلى الله عليه وسلم، سيدنا طاهر صلى الله عليه وسلم، سيدنا مطهر صلى الله عليه وسلم، سيدنا طيب صلى الله عليه وسلم، سيدنا سيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم، سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم، سيدنا قيم صلى الله عليه وسلم، سيدنا جامع صلى الله عليه وسلم، سيدنا مقتفي صلى الله عليه وسلم، سيدنا مطافي صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول الراحة صلى الله عليه وسلم، سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم، سيدنا إكليل صلى الله عليه وسلم، سيدنا مدثر صلى الله عليه وسلم، سيدنا مزمل صلى الله عليه وسلم، سيدنا عبد الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا سفي الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا نجي الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا كريم الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم، سيدنا خاتم الرسل صلى الله عليه وسلم، سيدنا محيي صلى الله عليه وسلم، سيدنا منجي صلى الله عليه وسلم، سيدنا مذكر صلى الله عليه وسلم، سيدنا سيدنا منصور صلى الله عليه وسلم، سيدنا نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم، سيدنا نبي التوبة صلى الله عليه وسلم، سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وسلم، سيدنا معلوم صلى الله عليه وسلم، سيدنا شهير صلى الله عليه وسلم، سيدنا سيدنا الشهيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا مشهود صلى الله عليه وسلم، سيدنا بشير صلى الله عليه وسلم، سيدنا مبشر صلى الله عليه وسلم، سيدنا نذير صلى الله عليه وسلم، سيدنا منذر صلى الله عليه وسلم، سيدنا سيدنا سراج صلى الله عليه وسلم، سيدنا مصباح صلى الله عليه وسلم، سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم، سيدنا مهدي صلى الله عليه وسلم، سيدنا منير صلى الله عليه وسلم، سيدنا داعي صلى الله عليه وسلم، سيدنا سيدنا مجيب صلى الله عليه وسلم، سيدنا مجاب صلى الله عليه وسلم، سيدنا حفيظ
سيدنا
كنا صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح الحق صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القسط صلى الله عليه وسلم سيدنا سيدنا واصلون صلى الله عليه وسلم سيدنا موصولون صلى الله عليه وسلم سيدنا سابقون صلى الله عليه وسلم سيدنا سائقون صلى الله عليه وسلم سيدنا هادين صلى الله عليه وسلم سيدنا مهدين صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدمون صلى الله سيدنا عزيزون صلى الله عليه وسلم سيدنا خاطرون صلى الله عليه وسلم سيدنا مفضلون صلى الله عليه وسلم سيدنا فاتحون صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاحون صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الجنة صلى سيدنا علم الإيمان صلى الله عليه وسلم سيدنا علم اليقين صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي الخيرات صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى الحسنات صلى الله عليه وسلم سيدنا مقيم الأخوات صلى الله عليه وسلم سيدنا صفوة الملاد صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الشفاء صلى الله سيدنا صاحب المقام صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القدم صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالعز صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالمجد صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالشرف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الوسيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السيف صلى الله سيدنا صاحب السلطان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الرداء صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الدرجة الرفيعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الدار صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المغفر صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب العرش صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القضيب صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البراق صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الخاتم صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الرامة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القرآن صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البيان صلى الله عليه وسلم سيدنا فاصح اللسان صلى الله عليه سيدنا مطهر الجنان صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وسلم سيدنا أمر الدين صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الإسلام صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الكونين صلى الله عليه وسلم سيدنا عين العين صلى الله سيدنا عين الغر صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الخلق صلى الله عليه وسلم سيدنا خطيب الأمم صلى الله عليه وسلم سيدنا عالم الهدى صلى الله عليه وسلم سيدنا كاشف القرى صلى الله عليه وسلم سيدنا رافع الرتى سيدنا عز العرب صلى الله عليه وسلم سيدنا
صاحب الفرج صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المتضى طهر قلوبنا من كل وسف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Oh Allah, for the sake of your chosen prophet and the messenger with whom you are well pleased, purify our hearts from every quality that distances us from your witnessing and from your love. And let us die upon the sunnah and within the community of the Muslims with a yearning for the meeting with you, O possessor of majesty and grace. And peace and blessings on our Master Muhammad, seal of the prophets, leader of the messengers, upon his family and his companions. وآخر دعوانا الحمد لله.